مرحبا بكم أصدقائي مرة أخرى. اليوم سوف نطلع سويا على بعض المنح الدراسية المقدمة من قبل الجامعات الفرنسية للدراسة مجانا في فرنسا. طبعا يوجد العديد من المنح الدراسية الفرنسية المشهورة، وبالتالي سوف نحاول التحدث عنها ضمن أكثر من فيديو. وفي أول فيديو لنا اليوم سوف نتحدث عن 3 منح دراسية. 2 من هذه المنح مقدمة للدراسة في باريس، وواحدة مقدمة للدراسة في مدينة ليون. إذا دعونا نبدأ سويا. قبل الانتقال للموقع الرسمي الأول الخاص بالمنحة الأولى أصدقائي، كما هي العادة هذه هي القناة على اليوتيوب، يمكن للجميع الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس الخاص بالقناة لكي تصلكم الفيديوهات اللاحقة أول بأول. ننتقل للموقع الرسمي للمنحة الأولى أصدقائي، وهي المنحة المقدمة من جامعة ENS الواقعة في باريس. طبعا هي جامعة الإيكولي نورمالي الفرنسية، والمنحة بعنوان ENS International Selection Scholarship. بالنسبة للجامعة هي جامعة حكومية تم تأسيسها في عام 1794. مستوى البحث العلمي فيها مرتفع جدا، تحتل التصنيف بين أفضل 50 جامعة في العالم، وبعدد طلاب لا يتجاوز 2500 طالب. هذا يعود لقلة عدد الطلاب المقبولين سنويا وصعوبة اختبارات القبول في هذه الجامعة. كل سنة تقوم هذه الجامعة الإيكولي نورمالي بتنظيم منح دراسية مجانية للكثير من الطلاب الدوليين، منحتهم الفرصة للدراسة ضمن حرم الجامعة بالمجان. المرحلة المستهدفة من خلال هذه المنح المقدمة من الجامعة هي مرحلتي الماستر وشهادات الدبلوم. الاختصاصات المستهدفة هي مجالات العلوم المختلفة والفنون. التمويل الخاص بالمنحة راتب شهري بمقدار 1000 يورو، مع غرفة ضمن السكن الجامعة طيلة مدة الدراسة، والتي هي 3 سنوات دراسية. شروط تقديم على المنحة: أولا، على المتقدم أن يكون تحت عمر 26 سنة، ألا يكون المتقدم قد عاش في فرنسا أكثر من 10 أشهر خلال السنتين الفائتتين، أن يكون المتقدم حاصل على شهادة البكالوريوس لا تقل الدراسة فيها عن 3 سنوات في الفرع المعني، وكما يمكن للأشخاص في السنة الأولى من مرحلة الماستر التقديم على المنحة. المستندات المطلوبة للتقديم على المنحة هي صورة عن جواز السفر، الشهادات الثانوية والجامعية، كشف العلامات الخاص بالدراسات السابقة، رسالة تحفيز أو الموتيفيشن لتر هي رسالة الدافع، حيث يجب أن تكون بين صفحة إلى 3 صفحات فقط، وأن تكون بخط تايمز نيو رومان بحجم 12، والمسافات بين الكلمات هي بحجم 1.5، وأن تكون بين 2000 إلى 5000 كلمة متضمنة المسافات، وأن تكون مكتوبة أيضا باللغة الفرنسية. بالنسبة للمستند الخامس هو مقترح بحثي في حال توفره أصدقائي. لن أخوض في تفاصيله لأنه يذكر على موقع المنحة في حال توفره، وأيضا عليك الاطلاع على شروط البرنامج الخاص بك لمعرفة تفاصيل أدق حول هذا الموضوع. سادسا، سيرة ذاتية أو CV مكتوبة باللغة الفرنسية أيضا. وأخيرا، مطلوب من 2 إلى 4 رسائل توصية يمكن كتابتها هنا باللغة الإنجليزية أو الفرنسية، مع ذكر اسم الأستاذ، الإيميل الخاص به، ورقم الهاتف المحمول. أما بالنسبة لطريقة التقديم على المنحة أصدقائي، فقد نقوم بالتحول أو التوجه إلى نهاية الموقع الخاص بالمنحة، ومن ثم نلاحظ وجود المعلومات الخاصة ببرامج الفنون والمعلومات الخاصة بالبرامج العلمية. فمن هنا جميع المعلومات التي ذكرتها من قبل موجودة هنا، مثلا البرنامج 3 سنوات الابليكيشن، المستندات المطلوبة. نحن ما يهمنا هو طريقة التقديم. طبعا عملية التقديم تقوم فقط بالضغط من هنا، ومن ثم يتم التحول إلى المنصة الخاصة بالتقديم المباشر على البرامج الدراسية أو على الجامعة ENS، وتقوم أنت بإنشاء حساب خاص بك وإنشاء كلمة سر، الدخول ورفع المستندات اللازمة بعملية التقديم على البرنامج الذي تقوم أنت باختياره. طبعا الاطلاع على البرامج يمكنك عن طريق موقع الجامعة الاطلاع على البرامج المتاحة. وأيضا بالانتقال إلى المعلومات الخاصة الفروع العلمية، نلاحظ أنها مشابهة، فقط تقوم بتعبئة الابليكيشن الخاص من هنا. بالنسبة لمواعيد التقديم على هذه المنح سنويا أصدقائي، يفتح التقديم بتاريخ 15 من الشهر العاشر إلى 15 من الشهر الثاني عشر لبرامج العلوم التطبيقية أو العلوم المختلفة وهي برامج الساينس. أما بالنسبة لبرامج الفنون الارتس اند هيومانيتيز، فيفتح التسجيل بتاريخ 15 من الشهر العاشر، ولكن يغلق بشكل مبكر وبتاريخ 29 من الشهر الحادي عشر. هذه هي جميع المعلومات الخاصة بالمنح المقدمة من جامعة ENS الموقعة في باريس أصدقائي. يمكنكم الاطلاع على طبعا جميع المعلومات بعد أن أقوم بوضع الرابط الخاص بالمنحة أسفل الفيديو.
ننتقل للمنحة الثانية أصدقائي، وهي المنحة المقدمة من نفس الجامعة ولكن فرع آخر وقع في مدينة ليون، وهي طبعا نفس الجامعة، جامعة ليون الفرنسية. المنحة بعنوان Imperi Excellence Scholarships for International Student. الجامعة هي جامعة حكومية، أيضا مستوى البحث العلمي فيها مرتفع جدا، تحتل التصنيف بين أفضل 150 جامعة في العالم بعدد طلاب لا يتجاوز 2500 طالب. أيضا من أقوى البرامج في الجامعة هي برامج المارين ساينس أو علوم الملاحة البحرية، ويليه برامج الفيزياء ومن ثم الرياضيات. كل سنة تقوم هذه الجامعة في اليوم بتنظيم منح دراسية مجانية للكثير من الطلاب الدوليين، أيضا لمنحهم الفرصة للدراسة ضمن حرم الجامعة بالمجان. المرحلة المستهدفة من خلال هذه المنح هي مرحلة الماستر. اختصاصات المستهدفة أصدقائي هي جميع الاختصاصات المتاحة ضمن الجامعة لمرحلة الماستر ما عدا هذا البرنامج المتاح من هنا. هذا البرنامج غير داخل في هذه المنحة. بالنسبة للتمويل الخاص بالمنحة، نلاحظ أن التمويل يشمل راتب شهري بمقدار 1000 يورو طيلة مدة الدراسة والتي هي سنتين دراسيتين. بالنسبة لشروط التقديم على المنحة، لا يوجد شروط تذكر على موقع الجامعة أو على موقع المنحة عفوا، ولكن يذكر أنه يفضل أن يكون المتقدم حاصل على شهادة تثبت تحدثه اللغة الفرنسية، ويعفى المتقدم منها في حال كان قد أجرى دراسته مسبقا باللغة الفرنسية. كما يذكر أيضا أنه في حال كان المتقدم لا يجيد اللغة الفرنسية ويرغب بالدراسة باللغة الإنجليزية، يجب عليه أن يكتب رسالة للجامعة يوضح ذلك بشكل مباشر. المستندات المطلوبة للتقديم على المنحة هي أيضا صورة عن جواز السفر، الشهادات الثانوية والجامعية، كشف العلامات الخاص بالدراسة السابقة، رسالة تحفيز أو الموتيفيشن ليتر، المقترح البحثي في حال توفره، أيضا هنا لن أخوض بتفاصيله، السيرة الذاتية أو السي في، ورسالتين توصية. هنا فقط رسالتين. المنحة الأولى أصدقائي من رسالتين لأربعة رسائل توصية، هنا فقط رسالتين توصية كافية من أحد أساتذتك مع ذكر اسم الأستاذ والإيميل الخاص به ورقم الهاتف المحمول. بالنسبة لعملية التقديم على المنحة أصدقائي، هي عن طريق تعبئة الأونلاين أبليكيشن فورم كما هي العادة في جميع ومعظم المنح التي نتحدث عنها، ومن ثم إرسال هذا الابليكيشن بعد رفع المستندات المهمة أو اللازمة إلى الجامعة. طبعا نلاحظ هنا أن عملية التقديم على المنحة الآن مغلقة أو closed، وبالتالي سوف يتوجب علينا الانتظار حتى تقوم المنحة بفتح أبوابها من جديد، وهذا يتم في تاريخ 21 من الشهر 11 أي شهر نوفمبر حتى 10 من الشهر الأول، أي تملك حوالي شهرين لعملية التقديم على هذه المنحة. عندما تقوم المنحة بفتح أبوابها يمكنك التقديم عبر تعبئة الأونلاين أبليكيشن الخاص عبر إيجاده من هنا. نلاحظ أنه جميع النتائج الخاصة بالمنحة سوف يتم منحها عبر الإيميل، لأنه هنا يذكر أن لا يمكن الحصول على هذه النتائج عبر الهاتف، وفقط سوف يتم إرسالها إلى المشتركين أو المتقدمين عبر الإيميل. نلاحظ هنا التواريخ التي تفتح فيها المنحة أبوابها ومتى تغلق. وبالتالي أصدقائي هذه هي جميع المعلومات الخاصة بالمنحة الثانية. ننتقل الآن للاطلاع على المنحة الثالثة والمقدمة من جامعة ساينس بو يونيفرسيتي. هذه جامعة مشهورة جدا في فرنسا وواقعة أيضا في العاصمة باريس. هي جامعة حكومية تم تأسيسها في عام 1872. مستوى البحث العلمي فيها مرتفع جدا، تحتل التصنيف بين أفضل 250 جامعة في العالم بعدد طلاب يتجاوز 11,000 طالب وطالبة. ومن أقوى البرامج في الجامعة هي برامج العلاقات السياسية. كل سنة تقوم هذه الجامعة أو جامعة ساينس بو بتنظيم منح دراسية مجانية للكثير من الطلاب الدوليين تحت عنوان إيميلي بوتمي سكولارشيبس. طبعا هذا العنوان نسبة إلى مؤسس الجامعة، تهدف إلى استقطاب أفضل الطلاب الدوليين من خارج الاتحاد الأوروبي. المرحلة المستهدفة من خلال هذه المنح الدراسية هي مرحلتي البكالوريوس والماستر، والاختصاصات المستهدفة هي مجالات العلوم المختلفة ومجالات الفنون. التمويل الخاص بالمنحة بالنسبة لمرحلة البكالوريوس، نلاحظ أن التمويل يتراوح بين 3000 إلى 13,000 يورو للسنوات الدراسية الثلاث، وفي حالات معينة قد يصل التمويل لمبلغ 19,000 يورو. بالنسبة لمرحلة الماستر يتراوح التمويل بين 5000 إلى 10,000 يورو للسنوات الدراسية الاثنين، أي أنه في مرحلة البكالوريوس 3 سنوات دراسية ومرحلة الماستر 2 دراسيتين. طبعا هذه المعلومات تجدها، معلومات التمويل تجدها بالضغط من هنا مع المعلومات الخاصة بشروط التقديم على المنحة. تشترط الجامعة على متقدمين أن يكونوا طلاب جدد في الجامعة وقاموا بعملية التقديم على أحد البرامج الدراسية سواء لمرحلة البكالوريوس أو لمرحلة الماستر.
وأن لا يوجد أي ضرائب متراكمة على أي فرد من عائلتهم في أوروبا. طبعا هذه الشروط تجد أيضا هنا eligibility requirements. يذكر أيضا أن هذه المنحة يتم التقييم فيها بناء على التمييز الأكاديمي والملف الشخصي المتقدم. طبعا ماذا يعني هذا الكلام؟ يعني أنه ليس فقط المعدل الدراسي هو كل شيء، وإنما ما يهم هو القدرة على إثبات نفسك وعلى إظهار سوابق تثبت أنك متميز، سواء في مدرستك أو جامعتك أو أعمال تطوعية أو خبرات حصل عليها وغيرها. وفي هذه المنحة يتم أخذ المعايير الاجتماعية أيضا في عين الاعتبار. يذكر أيضا أنه في حال الرسوب بأحد السنوات الدراسية أو تأجيل التحاقك بأحد البرامج الدراسية، الطالب يخسر المنحة. مستندات مطلوبة للتقديم على هذه المنحة. طبعا على موقع المنحة لا يوجد مستندات محددة على المتقدم تجهيزها. هذا طبعا يعود لأن التقديم يتم على البرنامج الدراسي بشكل مباشر، وبالتالي تختلف المتطلبات من المستندات من برنامج دراسي لآخر. ولكن عمليا يمكن القول أن المستندات الرئيسية هي صورة عن جواز السفر، الشهادة الثانوية أو الجامعية، كشف العلامات الخاص بالدراسة السابقة، رسالة التحفيز أو الموتيفيشن ليتر، السيرة الذاتية، رسائل التوصية. والمستندات الأخرى يمكنك الاطلاع عليها من على الموقع الرسمي الخاص بالبرنامج الدراسي الذي ترغب بالتقديم عليه. طريقة التقديم على المنحة: تتم عملية التقديم على المنحة عبر التقديم المباشر على البرنامج الدراسي ضمن الجامعة، وأثناء عملية تعبئة الابليكيشن يجب على المتقدم كما يذكر هنا الإشارة إلى أنه يقدم على منحة الإيميلي بوتمي، وهذا الخيار يكون ضمن قسم الفاينانشال انفورميشن. ويجب الانتباه إلى أنه أي ضمن هذا القسم تقوم بالإشارة إلى أنك تقوم بعملية التقديم على الجامعة عبر هذه المنحة. يجب الإشارة أو الانتباه إلى أنه أيضا مطلوب من المتقدم أن يثبت عبر مستندات عدم الأهلية لدفع الرسوم والمعيشة في فرنسا لكي يتم تمويله من قبل هذه المنحة. هذا يتم عبر تقديم مستندات تظهر الدخل الخاص بالعائلة ووضعهم المالي كما مذكور من هنا. طبعا هناك أمثلة على ذلك، مثلا الدخل الخاص بالعائلة في حال وجود الشهادات تثبت عدم التوظيف العائلي وما إلى ذلك. طبعا يمكنك الاطلاع عليها من هنا. أما مواعيد التقديم على هذه المنحة فهي سنويا. يفتح التقديم على المنحة في الشهر 9 من كل سنة، ويستمر مرحلة الماستر حتى تاريخ 3 من الشهر الأول. أما التقديم مرحلة البكالوريوس فيستمر حتى الشهر 8 أو حتى 8 من الشهر الرابع، أي 8 من أبريل. وبالتالي أصدقائي يمكنكم التحضير مبكرا للتقديم على جميع هذه المنح التي قمت بذكرها مؤخرا، وهي 3 منح دراسية، لأن عملية التقديم عليها تفتح تقريبا على معظمها في حدود الشهر 9 أو 10. أتمنى أن أكون قد ذكرت جميع المعلومات المهمة والموجودة على مواقع الخاصة بالمنح الدراسية. طبعا في حال الرغبة بالتواصل مع أي جامعة تقدم ذكرتها مسبقا، يمكنك التواصل عبر الإيميل أو عبر الهاتف على الرقم التالي. وكان يمكنكم أصدقائي الاطلاع على جميع المعلومات المذكورة على مواقع المنح بالتفصيل. أنا قمت بذكر جميع المعلومات الهامة لاختصار الوقت في هذا الفيديو. وفي الفيديو القادم إن شاء الله سوف أتحدث عن 3 منح مشهورة أخرى مقدمة للدراسة في جامعات الفرنسية بشكل مجاني، حيث نقوم بالاطلاع على التمويل الخاص بالمنح والمراحل الدراسية المستهدفة وطريقة التسجيل على هذه المنح. إلى هنا أصدقائي نكون قد انتهينا من هذا الفيديو هذا اليوم. إن أعجبك أي جزء من هذا الفيديو لا تنسى الإعجاب به ومشاركته مع أصدقائك، وكما يمكنك الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس الخاص بالقناة لكي تصلك الفيديوهات اللاحقة أول بأول.